مصطفى، مصطفى. ها ابوي، ها. تعال وليدي، تعال تعال استريح. ها ابوي. وليدي مصطفى، عندي موضوع اريد اسولف وياك فيه. قول ابوي، قول. اسمعني. سمعك. وليدي، انت كبرت وهاي والدتك لوحدها ظلت. واحنا هم يحتاج لنا واحد يساعدها، مرة كبيرة. يعني شنو قصدك، تتزوج؟ ابويا، عندي صديقي عنده بنية بنت حلال. فقال لي: ليش ما تاخذها لمصطفى؟ وهم احب اسمع من عندك. مو مشكلة ابوي، انا موافق. ماشي ابوي. نروح نشوف البنية هناك ويصير خير ان شاء الله. انا هم راح اخابره وارجع له خبر ان شاء الله. ان شاء الله. عافية وليد السبع. دلع ابوك. طيب حبه. يلا ابوي، يلا. يلا. فرح اللي بالندى عمته احتاج. ابوي، احكي شلون جمالها؟ اقصد امشي اخلاقها. ابويا، حسب ما حكالي صاحبي، البنية تقول لي القمر قوم وانا قاعد بمكان. شنو هو؟ ايوه، وداعتك وليد. نطلع ناس عزرة خاف خرف نقعد وياها. امشي يلا ابوي، يلا. وافق. احنا صاحب بابا، احنا صاحب بابا. يلا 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 يلا. السلام عليكم. وسهلا. شلونك ابو حسين؟ الله يخليك، الله يخليك، تفضل. الله يخليك، يلا يلا، تفضل. السلام عليكم. السلام عليكم، سهلا. بس اخذ بها برا شي، ايش بيك ابوي؟ ايش بيك؟ ما طالب بيبسي. لا، ما طال طبك مرض. وشنو طب مرض؟ عشان بيبسي مالته؟ ايش لك؟ تعال. بس انت شربت الجلاس كله، كذب العالم وتخلي شوي من الجلاس، خلينا انت ما اسكت. شاء يلا. الله. اسكت. إي طبعا اسكت، لان اخويا ابو حسين، انت تعرف اليوم على مود ايش جايين وعلى شنو جايين بالضبط. جايين نطلب ايد بنتك الابن مصطفى. نطلب ايدها؟ اي. بابا، انا اريد المرة، شو علي بيدها؟ ابني، هي كلها لك، هي وايدها. اه. والله. حتى رجلها؟ كل شيء. كمل ابويا، كمل. اي يا اخويا، فهذا ابن مصطفى اكيد تعرفه، غني عن التعريف. جزء مشترك بقناتي. اي، فنحب نسمع من عندك اخوي. انت اخوي وعزيز علي، ان شاء الله لي الشرف، بس مصطفى عنده شهادة موهبه. والله انا بصراحة شهادة ما عندي، بس عندي موهبه، صار هواي يعني اغني، طلعت بمهرجانات، الحمد لله والشكر جد. تقدر تسمعنا شيء؟ صديق كذيب، اكيد راح اسمعك. وسمعنا هاي الاغنية مالتك دائما تغنيها، حلوه. مو حالفين نضل سوا؟ اي، حلوه. مو حالفين نضل سوا، شو بطلت جنك؟ هو انت منك ينشبع، حتى انا مل منك. زين، اسكت. ابو زين، اغني لك؟ وهذا صوت؟ والله اخوي، انا ما اعرف شو بالبيت صوته حلو، بس هنا شو صار صوته مزنجر. لا ابوي، انا اصلا استحرط، اصلا انا اكره الاغاني. عافية ابنها، لا هو اصلا بعد ما يغني. انا موافق اعطيك المرة، بس بعد ما تغني. لا، بعد ما اغني. سمعنا، مبروك اخوي. تمام، شايفين كل الخير ان شاء الله. خير للجميع ان شاء الله اخوي. يعني وافقت؟ ان شاء الله. مبروك وليدي. يعني وافق؟ وافق وليدي، شايف؟ شوي قلبك ابوي، كله فضلك هذا، ما انسالك اياه. لا لا وليدي، لا لا وليدي. اشكرك ابوي. اخويا ابو حسين، خلينا نشوف البنية. ان شاء الله تدلل. إيه، خلينا نشوفه، خلينا نشوفه. خلي يشوفها خطيبته بعد. بابا، قوم صاحبتك. ها شنو؟ شنو هاي؟ هذا ابنه لو بنته؟ بنته وهذا شيء. انت متاكد شايفه قبل؟ أنا ما شايفه، بس هو سولف لي عليه. بابا صدق تحكي؟ خليني اقوم اشوفها زين اتاكد من عندها. شنو هاي؟ هاي ولاك يا هاي؟ لو بعد وجهي كعكه ابو سمسم هي تتفرق قمر تقعد بمكانه متاكد؟ ويا مالي بطلت حق احزن. لك ام حظي، ام حظي، شبيك؟ لك طلعت جقمه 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 جقمه.